This video is about a مفردات that you will use عند الجزار. عند الجزار. In this video, I'm not translating to English like my previous videos. I will read the words in Arabic and I will associate each word with pictures. Let's get started. جزار. Sometimes we call him لحام. لحم. دجاج. سمك. لحم خروف. لحم خروف. لحم بقر. لحم بقر. دجاج مع عدم. دجاج مع عدم. دجاج بدون عدم. دجاج بدون عدم. كيلو لحم بقري. كيلو لحم خروف. لحم مفروم. قطع اللحم. قطع. This is commanding. قطع. cut. قطع اللحم. قطع is pieces. قطع اللحم. So pay attention to قطع and قطع. قطع الدجاج. cut. قطع الدجاج. قطع الدجاج. قطع الدجاج. لو سمحت. من فضلك. Both are the same meaning. لو سمحت. قطع اللحم. من فضلك. قطع الدجاج. من فضلك. قطع الدجاج. بدون عدم. بدون عدم. أريد أن أشتري. كم السعر؟ كم الحساب؟ كيلو سمك. سكين. مفرمة. هل عندك لحم خنزير؟